قال إقبل وقولوا بسم الله الرحمن الرحیم. پارے سے نواں رکوع، تیسرے پاؤں کا تیسرا رکوع. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ الذی خلقکم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير الساعة كذلك كانوا يؤفكون. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پارے کا 18واں رکوع، چوتھے پاؤں کا تیسرا رکوع. بسم اللہ الرحمن الرحیم. من ذا الذی يقرض اللہ قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. ذلك هو الفوز العظيم. محمد حامد